نعم الجليس مدى حياتك مصحف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. نعم الجليس مدى حياتك